للندل والخاين والواطي اللي قاعد هلا بروسيا. سمعنا قال انه رح يصير معك سرطان قريبا من القهر، ولا يمكن من دعاوي العالم. هاي حلوة هي تبع السرطان، وبعدين يمكن يسلخوك ابره على اساس متت. إيه، ممكن سيناريو وارد، بياخذوك بعدين لعند تبعات التجميل بموسكو، هدول شاطرين فيها، بيغيروا لك هيك شكلك شوي وبتروح بتعيش حياتك عادي. هذا بيسووه، كان بنشوفه بالافلام عند الامريكان انه برنامج حماية الشهود، حماية، بس هذا البرنامج ما بيحمي المجرمين وما بيحمي الاندال، ما بيحمي الجبناء. يا ندل يا جبان. انا بتمنى انه الكل يشير هذا الفيديو، وحتى اللي موجودين بموسكو، اللي حدا بيعرف اطباء تجميل بيتعاملوا مع ال KGB، مع اي حدا، يزودني بالمعلومات، لانه هذا السيناريو مطروح حاليا لاخراج هذا الجرس بطريقة ما، لبينا ما يصير اللي بده يصير. وفي ملاحظة، انا الرقم اللي قلته المرة الماضية تبع 200 مليون هو الحقيقة اكبر، الكاش اللي طلع معك 800 مليون غير 200 طن الذهب، هدول اللي بدك تعطيهم لبوتين مشان يحميك. اول واحد رح يخوزقك بوتين، طلع فيني وخلي اولادك اذا كانوا فهمانين يتبروا منك ويبزقوا عليك، لانه يمكن لحالهم يا والله يعملوها بعد ما يكتشفوا اللي رح اقول لهم اياه شوي شوي عن قصصك وعن قصص الناس اللي كانوا يجودوا لك على زوجاتهم وعلى بناتهم. بس عم بطمن شوف وين صاروا هن هلا، مشان ما حدا يأذيهم، ما بدنا نأذي حدا. كله جاي، يمكن لحالهم يبزقوا عليك ويقولوا حل عنا، لانه انت ما بيصير تكون اب حتى. وشكرا لكم، رجاء شيروا الفيديو، والقادم اعظم. انا صرت مثل الحسيني تبع.